السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم بريك الدنوني، الماكلة سهلة وبنينة، باش نوريكم كيفاش الطريق. وتوا باش نبداو بالمكونات: رطل فرينة، رطل سميد، مغرفة ملح، شوية ماء، 100 مليلتر زيت. ونبداو نحطو الفارينة، السميد، الملح، مغرفة ملح، نحركو، حطوا الزيت، خلطوها توا بالزيت مليح مليح. اللي يحب الزبدة يحط الزبدة، يعملها بالزبدة، اللي يحب الزيت يعمل بزيت زيتونة، يخلطها بزيت زيتونة. تقعد تحرك فيها مليح حتى لين تتعبد. تعبدتشي باهي هكاكا باهي. تو نوليو نخلطو ونعجنو بالماء، نعجنوها بالماء مليح مليح. اوكي حضرت، ونبداو نحلوها ونقلبو ونحلو. نعملوهاش جويدة برشا، ما نعملوهاش غليظة. وناخو انا خديت الحكة نتاع الزبدة قصو بها. نعاود نحل هذيك الكعبة. والحشو، بالنسبة للحشو أنا عملت تختوخ متاع بالدجاج، ومن اللي يحب يعمل بالتن يعمل تختوخ هذا دجاج وبصل وثوم معدنوس وعظم مغلي، نحطوه في الطبق. بعد ما كملناه الكل ندهنوه بالفص العظمة، حطيت شوية حليب وفص عظمة وندهنو باش يجيك اللقة السمحة. كملناه تو حكاية، شدني نصف ساعة أنا كملناه. وصحة وبشفي ليكم، وجربوه بنين برشا بريك الدنوني، جربوه ويعجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.